السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا لي فيديو ديال اليوم ان شاء الله غنهضروا على واحد السيرو وواحد المجموعه ديال مضاده للالتهاب ديال الحنجره والحلق. غنهضروا على واحد السيرو من مستخلصات طبيعيه من صمغ النحل، ومواد طبيعيه، اعشاب طبيه كيتكون منها. نبداو على بركه الله. عندنا سيرو اللي غنهضروا عليه اليوم هو دوسي فوكس سيرو. هاد السيرو هذا كيطرد البلغم، التنخيمه الا كانت في الصدر، كينقي الصدر من داك الافرازات الشعبيه ديال الرئه، كيهدئ التهيجات الا كانت الكحه ناشفه، كيحيد داك البحه ديال الصوت ولا الحنجره، هكا كتكون داك البحه، كيحيد داك البرد الا كان. هذا الدواء هذا مزيان بزاف للكحه. غير هو هذا الدواء ما ياخذوهش مرضى السكري، ياخذوه الناس اللي ما عندهمش مشكل ديال الى تناولوا السكريات. بالنسبه لهذا الدواء هذا مكونات ديالو كلهم طبيعيين. كياخذوه الاطفال من فوق من عامين، ممكن ياخذوا معلقه صغيره 3 المرات حتى ل 4 المرات في النهار. هذا الدواء هذا دوسيفوكس سيرو كاين الحجم الصغير فيه 125 مل، كيدير 49 درهم، يعني 50 درهم قل درهم، 980. كاين الكبير هذا كيدير 69 درهم، 1380، فيه 200 مل. هذا ياخذوه الاطفال فوق من عامين، معلقه صغيره مورا الماكله 3 مرات في النهار حتى ل 4 مرات في النهار. وبالنسبه للناس الكبار ياخذوا معلقه كبيره مورا الماكله 3 مرات في النهار حتى ل 4 ملي يجيو ينعسوا. كينقي الصدر، كينطفو، كيحيد داك التهيجات ديال الصدر اللي كيديروا الكحه. بزاف ديال المنافع صحيه فيه. كاين عاوتاني داك الفانيد ديالو بحال الحلوى كيتمص. هذا خاص بداك الالتهاب ديال الحنجره، الناس اللي كيتبحبح ليهم الصوت، كيمشي ليهم الصوت، كيجيهم داك البحه، كيجيهم داك الالتهاب في الحلق، كيجيهم قرجوطهم كتبقى تاكلهم هكا، كتجيهم بحال داك الحكه، داك الالتهاب كتجيهم بحال الكحه. ممكن ياخذوا هذا الناس اللي عندهم الرواح، كيكون عندهم هذا المشكل ديال الالتهاب ديال الحلق، ممكن يستعملوا هذا الفانيد هذا دوسي فوكس. كاين فيه الكبير وكاين فيه الصغير. هذا الحاليا اللي عندي دابا فيه 10 ديال الاقراص. الاثمنه كلهم غادي نحطهم لكم في صندوق الوصف. هذا الفانيد هذا فيه 10 ديال الاقراص، كما كنقول لكم مستخلصات طبيعيه، فيه لوكاليبتوس، البروبوليس، الكيناسيا، الجينجومبر، كلهم هادو كيهزوا المناعه، كيخفوا الالام، مضادين للاكسده، كيقويوا المناعه، الجهاز المناعي، كيقضيو على الفيروسات وعلى الميكروبات اللي كيديروا هذا المشكل ديال نزلات ديال البرد. بالنسبه لهذا الفانيد هذا ياخذوه حبه 3 المرات في النهار، كيديروا في الفم ديالو، بقى نصو بحال الحلوى 3 المرات في النهار حتى يختفي هذا المشكل ديال هذا التهاب الحنجره. كاين الفانيد اللي يبغى الفانيد، وكاين الرشاشه اللي ما كيبغيش ياخذ الفانيد بحال هكا، كاين الرشاشه ديالو نيت نفس السميه، نفس هذا الفانيد كيدير 39 درهم اللي فيه 10 الاقراص، 39 درهم. كاينه الرشاشه ها هي حتى هي كتهدأ وكتسولاجي لا غورج، القرجوطه، كتكالمي. نتمنى تكون كتبان لكم. دوسي فوكس مستخلصات طبيعيه. هذه كدير 83 درهم، كتجي على هذا الشكل هذا، خاخه، كترش في الفم في الحلق، كتسولاجي 3 المرات في النهار. هذه كترشها الا كان عندك هذا المشكل. بالنسبه للناس اللي غادي يجيو يقولوا لي واش ناخذوا هادو كاملين دقه وحده، لا، اللي خدا الفانيد بلا ما ياخذ الرشاشه،
اللي خضر الرشاشه بلا ما ياخذ الفاني، حاجه وحده قاضيه الغرض. بالنسبه لهاد الرشاشه كتجي على هاد الشكل هذا، كترشها في الحلق ديالك 3 المرات في النهار. بالنسبه لهاد الفاني هذا كيجي على هاد الشكل هذا من الداخل ديالو هكا داير راس بحال الحلوى، كدير في الفم ديالك وحده في الصباح وحده وسط النهار وحده بالليل، كتسولاجي شويه. بالنسبه للقرعه ديال السيرو راه باينه. كنتمنى الشفاء الجميع، واللي مريض الله يشافيه. كنشكركم على المتابعه ديالكم، كنشكركم على الدعم ديالكم. الى عجبكم لا فيديو ما تنساوناش من جيم ومن بارطاج باش تعمل فائده، وشكرا لكم.